الأوميجا هو عنصر غذائي هام للجسم، ولا يمكن للجسم تصنيعه بمفرده، بل يجب الحصول عليه من مصادر غذائية محددة أو من المكملات الغذائية غنية بالأوميجا. تعد فوائده متعددة، فهو يساهم في تعزيز الذاكرة وتحسين وظائف المخ، كما يساهم في خفض مستويات الدهون الثلاثية في الدم، وبالتالي يحسن صحة القلب. بالإضافة إلى ذلك، يعتبر الأوميجا مهماً لمقاومة التهاب المفاصل ومشاكل المفاصل مثل الطقطقة والخشونة. يمكن أن يقلل من حدة هذه المشاكل ويحسن حالة المفاصل بشكل عام، كما يساهم في خفض مستويات الدهون الثلاثية في الدم، وبالتالي يحسن صحة القلب. يعتبر الأوميجا 3 عنصراً مهماً للحد من احتكاك الأعضاء لمقاومة الاكتئاب. بالإضافة إلى ذلك، فإن استهلاك الأوميجا 3 يعد أمراً بالغ الأهمية للنساء الحوامل، حيث يلعب دوراً حاسماً في تطور عيون وجهاز عصبي صحي للأطفال. أظهرت الدراسات أن الحوامل اللواتي لا يتناولن الأوميجا 3 في نظامهن الغذائي يعرضن أجنتهن لمخاطر الإصابة بأمراض العيون والأعصاب في المستقبل. بالإضافة إلى ذلك، يساهم الأوميجا 3 في تقليل الالتهابات في الجسم، وقد أشارت الأبحاث أيضاً إلى أن الأعراض المصاحبة لمرض الأزمة الشبكية تزيد بسبب زيادة مستويات التستوستيرون في جسم الذكور. تخيل أن هرمون التستوستيرون في جسمك يتم إنتاجه من خلال الأوميجا 3. إذا كانت كمية الأوميجا غير كافية في جسمك، فسوف يحدث نقص فيها. وهنا يطرح السؤال مباشرة: ماذا يحدث عندما يكون هناك نقص في الأوميجا 3 في جسمك؟ ببساطة، سيؤثر ذلك على بناء العضلات في جسمك، وهو أمر يشكل ميزة مخيفة للاعبي الجيم. الأوميجا 3 يلعب دوراً هاماً في عملية أكسدة الدهون في جسمك، حيث يزيد من نسبة أكسدة الدهون 22% إضافية. تخيل ماذا يحدث عندما تزيد الدهون في جسمك وتستخدمها في الدايت اليومي. إذا كنت تسعى لزيادة وزنك وبناء العضلات وترغب في زيادة حساسية الأنسولين، فإن تناول الأوميجا 3 يمكن أن يكون له فوائد كبيرة بالنسبة لك. زيادة حساسية الأنسولين تعني تقليل تخزين الدهون في الجسم وزيادة تركيب العضلات بشكل نقي. لذا في هذا الحديث سنركز على كيفية استهلاك الأوميجا 3 واستفادتك منها في المشاكل التي تواجهها، بدءاً من مصادر الحصول على الأوميجا وحتى الجرعات الموصى بها. السلام عليكم، لدينا فيديو جديد وفريد حول الأوميجا. أولاً، يجب أن تفهم شيئاً مهماً: الأوميجا هو زيت سمك يعتبر عنصراً غذائياً صعب الحصول عليه بشكل طبيعي من جسمك، لأن أنواع الأطعمة التي تحتوي عليه محدودة، وبالتالي يعتبر تناول المكملات الغذائية التي تحتوي على أوميجا بديلاً مفيداً ولها توجيهات خاصة. يمكن لجسمك الاستفادة من المكملات الغذائية التي تحتوي على الأوميجا وامتصاصها بشكل فعال. هناك نوعان من الأوميجا. النوع الأول يعرف باسم ألفا، ويأتي من مصادر نباتية مثل بذور الكتان وزيت العباد، بينما النوع الثاني هو حمض إيكوسابنتاينويك وحمض دوكوساهكساينويك، ويتم الحصول عليهما من الأسماك الدهنية مثل السلمون والتونة. المشكلة الرئيسية في النوع الأول ALA هي أن الجسم يحوله إلى EPA و DHA بنسبة ضئيلة جداً. فإذا كنت تعتمد على مصادر نباتية مثل بذور الكتان أو زيت العباد كمصدر رئيسي للأوميجا، فمن المحتمل أن يكون لديك صعوبة في استفادة كاملة من الأوميجا 3. بالإضافة إلى ذلك، الفوائد التي تسمع عنها قد تكون مبالغ فيها. إذا لم تكن ميالاً للمصادر الطبيعية، أو إذا كنت تفضل تناول المكملات الغذائية، فاستمع إلى ما يلي. إذا كنت ترغب في الحصول على الأوميجا 3 من مصدر طبيعي، فقد يكون من النافع أن تتناول السمك بشكل منتظم تقريباً لتلبية احتياجاتك من هذا العنصر الغذائي الهام. بالإضافة إلى ذلك، يمكن أن يكون زيت السمك بديلاً جيداً للحصول على الأوميجا 3. إما أن تتناول السمك بشكل منتظم تقريباً، أو أن تلجأ إلى المكملات الغذائية.
ومع ذلك يجب أن تكون حذراً عند استخدام المكملات الغذائية، حيث يمكن أن تواجهك قضايا الغش والاستغلال في هذا النوع من المنتجات. يتم تسويق بعض المكملات الأوميغا 3 على أنها تحتوي على غرام واحد من زيت السمك في كل حبة، ولكن عند فحص المحتوى الفعلي يمكن أن تجد أن الجرام الواحد يحتوي على كمية زيت السمك أقل من ذلك. بالطبع يجب عليك اتباع الجرعة الموصى بها لجسمك يومياً، وهي 1 جرام من زيت السمك أو الأوميغا 3 الأخرى. في الواقع الأوميغا 3 ليست مادة واحدة فقط في زيت السمك. جسمك بحاجة إلى أحماض دهنية معينة مثل EPA و DHA بكمية تتراوح من 1 جرام إلى 3 جرام في اليوم. زيت السمك يحتوي على هذه المركبات النشطة، ومن المهم الاطلاع على تسمية المنتج ومحتواه للتأكد من أنه يحتوي على كمية كافية. لذا عند شراء زيت السمك يجب عليك التحقق من محتوى EPA و DHA والتأكد من أن الجرعة التي تخطط لتناولها تلبي الاحتياجات اليومية المطلوبة. للحصول على زيت السمك من المكملات الغذائية ينبغي عليك فتح العلبة والتحقق من التركيزات الموجودة فيها. يجب أيضاً معرفة كمية الحبات التي يجب تناولها يومياً للاستفادة منها بشكل كاف. النقطة الأكثر أهمية هي فهم آلية عمل إنزيم الاستطالة الذي يساهم في امتصاص الأوميغا 3 في الجسم وتحويلها إلى مواد فعالة. المشكلة تكمن في تنافس الإنزيمات على الاستفادة من المادة الغذائية المهمة المعروفة بأوميغا 6. هذه المادة ضرورية للجسم ولا يمكن للجسم تصنيعها بنفسه، بل يجب الحصول عليها من الطعام. تتم منافسة قوية بين الإنزيمات لامتصاص أوميغا 6 في الجسم واستخدامها، والمشكلة تكمن في أن أوميغا 6 موجودة بكميات غير طبيعية في الطعام الذي نتناوله. ومن المهم أن نعرف أن كل مصدر للأوميغا 6 يعني أي مصدر غذائي للأوميغا 6 يزيد الإنزيم بكمية كبيرة منه ويعمل على استنزافه في جسمك، ومن المفترض أن تكون هذه الكمية متوازنة وتعمل بشكل متناغم مع الأوميغا 3. لذلك يجب أن تقلل من استهلاك المصادر الغنية بأوميغا 6 أو تتجنبها إذا لم تكن بحاجة ماسة إليها لكي يتسنى لجسمك الاستفادة الأمثل من الأوميغا 3. بالنسبة لمصادر أوميغا 6 يمكنك تقليل استهلاكك للزيوت النباتية مثل زيت دوار الشمس وزيت الذرة، وكذلك تجنب تناول الوجبات السريعة واللحوم الدهنية والبيض بكميات كبيرة. لا أقصد أن تقوم بإلغاء هذه الأطعمة بشكل كامل، بل مجرد تقليل الكميات المتناولة منها. ومن الضروري أن تتأكد من المصادر التي تتناولها حالياً، وتتأكد ما إذا كانت تحتوي على كميات كبيرة من أوميغا 6 أم لا. إذا كانت كمية أوميغا 6 فيها عالية فيجب عليك تقليل استهلاكها قدر الإمكان والتركيز على الحصول على الجزء الأكبر من الأوميغا 3. ينصح بتضمين الأوميغا 3 في نظامك الغذائي من خلال تناولها من مصادر طبيعية أو استخدام مكملات غذائية بجرعة مناسبة. قد يستفيد الأفراد من جميع فئات المجتمع مثل الأطفال والحوامل وكبار السن والرياضيين وغيرهم من تناول الأوميغا 3، ومع ذلك ينبغي استشارة الطبيب قبل تناول أي مكمل إذا كان هناك مشاكل صحية أو إذا كنت تخضع لعملية جراحية أو تعاني من اضطرابات في تجلط الدم. لمزيد من المعلومات والاستفسارات حول التخصيص الغذائي وزيادة الوزن يمكنك طرح تعليقاتك هنا، وسأكون سعيداً بتقديم المساعدة. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو من قناة صحتك أفضل عن فوائد زيت السمك. نأمل أن يكون هذا الفيديو مفيداً لكم، ولا تترددوا في مشاركته مع أصدقائكم وعائلتكم. وشكراً على المشاهدة، ونتطلع إلى لقائكم في الفيديوهات القادمة.